أو رئيس هيسيطر على أوروبا بالكامل، وأوروبا هتسيطر على العالم كله، لا روسيا ولا أمريكا. في الضيقة العظيمة هيظهر نبيين، والنبيين دول ما هماش شخصين، هم الايه؟ مجموعة من الشعب بيمثلوهم موسى وإيليا. موسى رمز للناموس، هيشرح الناموس، وإيليا رمز لمين؟ للأنبياء، فيشرح الناموس والأنبياء ويشرحوا لهم إن الناموس بيتكلم عن المخلص. اللي هيعملوا كده هيتهانوا، واللي هيقبلوا إيمانهم هيتهانوا. تسألني سؤال، طب أنت ليه دلوقتي بتقول إن دي وإن كان للتلاميذ إن نستفيد فيها في عهد النعمة، ليه بتقول دي في آخر الأيام؟ لأن في الآية 23 يقول لا تكملون مدن إسرائيل حتى يأتي ابن الإنسان. يعني هيبتدوا يبشروا أول ما تيجي الضيقة العظيمة وهي قربت جدا، هيبتدوا هم يبشروا اليهود، واللي هتنفتح عينيهم زي التلاميذ 12 وهيبشر بيقول لهم أدهى الملكوت، الملك جاي، يعني الملك جاي. فهيبشروا في اورشليم، هيبشروا في السامره، هيبشروا في تل ابيب، هيبشروا في بيت لحم، هيبشروا في الناصره، هيبشروا في كفر نحوم، هيبشروا في كل مدن الجليل ومدن الشمال. لكن قبل ما يخلصوا المدن دي تبشير هيكون المسيح ايه؟ هيكون المسيح جه. ادي الايه اللي بتحل المعضله، اللي هي بتقول لا تكملون مدن اسرائيل حتى ياتي ابن الإنسان. يبقى إذن هذا الإصحاح بيتكلم كنبوة عن الأيام الأخيرة. هيحصل إيه؟ نبدأ من آية 19. بيقول قبلها تساقون أمام ولاة وملوك. ليه؟ لأن اللي هيسيطر على العالم الوحش الروماني، وحش خارج من البحر، ملك أو رئيس هيسيطر على أوروبا بالكامل، وأوروبا هتسيطر على العالم كله، لا روسيا ولا أمريكا. واشمعنى أوروبا؟ لأن المسيح في مجيئه الأول كان اللي بيسيطر على العالم الدولة الرومانية. الدولة الرومانية انقسمت ل10 دول، اتشتتت وما قامتلهاش قايمة. كانت العاصمة بتاعتها روما، هيطلع واحد هيجمع الدول دي كلها ويخليهم بفكر واحد وبرأي واحد ويخضعوا له، وهيحل الأزمة الاقتصادية للعالم بالكامل. وانت عارف اللي يتملي بطنه يجري ورا اللي ملاله بطنه ويخضع له. مش قالها المسيح يسوع لما جم قالوا له وحشتنا فينك مش باين؟ قال حق أقول لكم لأنكم أكلتم فشبعتم لذلك تطلبون اعملوا للطعام الباقي لا للطعام البائد. يبقى إذن هنا دي نقطة أساسية ودي معروفة إلى يوم